السلام عليكم خوتي خواتاتي ومرحبا بكم عندي والف مرحبا. اليوم غنشارك معكم اول خرجه ليا من البحر من بعد الحجر الصحي. 3 شهور ديال الحجر الصحي، يعني محتاجين نبدلوا الجو ونغيروا الروتين ديال الدار حنا والوليدات والمدرسه والضغط ديال المدرسه، يعني ضغط كبير. محتاجين شويه نبدلوا الجو ونغيروا الجو ديالنا، وغنساليكم معنا ندوكم معنا ان شاء الله، نشاركوا معكم هاد الخريجه. كنتمنى تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، ومرحبا بكم عندي، خليكم معايا. Yalnız sen, yalnız sen, karşı koyulmazsın uğruna ne varsa feda ederim yoluna. Geri dön, geri dön, sen en güzel yansın başımda. احنا بعد ما عمر الوليدات وارتاحينا ودرنا شويه في البحر، تسالينا، جينا كنوجدوا لهم في الغديوه ديالهم اللي جناها معنا من الدار مصايبه. يعني داكشي خفيف اللي كيبغوا الوليدات. نوجدوا لهم سندويتشات، وجدناهم في الدار، وجدنا لهم بيمو وريبي وتباه وقهوه باش نديرو كاسكرو. داكشي خفيف. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش اخوتي خواتاتي من زر الاشتراك باش يبقى يوصلكم الجديد. مرحبا بكم والف مرحبا عندي في قناتي. كنتمنى تكونوا كلكم بخير والف خير بصحة جيدة، ومرحبا بكم. احنا دابا كنوجدوا لهم في الغدا ديالهم، صيبوه ليهم. سندويتشات خفاف بالطونو، شلاضه،
فريت، لانشوب، هما الوليدات طلعوا من البحر هما بداو كيتغداو، بقينا تيتغداو فيهم الجوع فيهم الجوع بزاف. ملي كيكونوا جيعانين البحر كيجيب الجوع شويه. وها حنا دابا كنديرو كسكروط بعد ما تغطينا سالينا شويه عاوتاني. ها حنا كنديرو كسكروط دابا، قهيوه وشويه ديال الكرواسه. ومرحبا بكم عندي، الف مرحبا. اي حاجه درتها كنتشاركها معكم. مرحبا بكم اخوتي وخواتاتي، والف مرحبا. وها حنا صافي سالينا جمعنا حويجاتنا وغنمشيو بحالاتنا. وها حنا غاديين بحالاتنا. كنتمنى نخليتكم على خير وبخير، ومرحبا بكم عندي والف مرحبا.